رجال ما بيهابوا الموت ما في كلام. مظبوط. قول عمي ابو عادل لنشوف يلا. اسمع لك هدول لانه رجال مثلكم لك عبدو. لك الله يديمك يا عمي ابو عصام يا سيد رجال الحارة. الله يرحم ايامه، من يوم ما راحوا ما عاد صار في رجال ولا راح يصير في رجال. النذل هو اللي بيفكر انه ما عاد في رجال مثلهم ولا ما شفت ولا واحد منه. لانك نذل مفكر الناس مثلك. قوم اطلع لبرا ولا قوم اطلع لبرا.